السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شوف هذا شجار قطن، هذا ذراع قطن يا أخوان يا صديق. هذا شوف اليوم إحنا رايحين مزرعة في باكستان بهاولبور. أنا رايح اليوم مزرعة. هنا شوف في الشوارع كيف جو كيف. هنا شوف هذا حريم تل قطن اللي يسوي ملابس. إحنا ملابس حق قطن هذا أصلي. شوف هنا نفر بيه خشب، شوف كيف. وهذا الطرف في نهر موية، هذا في شجار جوا في نهر حق موية. شوف هنا في موية ماشي، أي محل باكستان موية فيه على طول. شوف كيف هنا في موية. شوف هذا مزرعة، هذا حق قمح اللي يسوي قمح. هنا طاقة شمسية، شغال ماكينة حق طحونة اللي يسوي قمح طحن. وهنا شوف هذا زراعة برسين، هذا اللي قمح. هنا قمح هذا، واللي قدام هذا شوف ورد، هذا زيت خردل. كيف هذا الناس يمشي هنا مزرعة، طريق مزرعة هذا. شوف هنا في موية، شوف كده موية يمشي كل محل موية، أي محل فيه نهر موية ماشي. ما شاء الله باكستان دولة مرة حلو. زوروا باكستان. شوف كيف، شوف مدينة بهاولبور في النواب كله يعني كبير، رئيس حقهم عمارات قصرات. شوف هذا كيف موية، أي محل أنت يمشي نص كيلو حصل لك نهر موية، أي شارع. شوف كيف هنا موية مرة حلو، نهر، شجر كبير كبير. هذا هنا سوي زراعة قمح. هم دحين أول كان قطن، خلاص قطن خلاص يصير قمح خلاص سوي قطن ثاني مرة. كيف هنا شجر نخلة، وفي شوف هذا نخل كله حلو نخل. في شجر مانجا زي كده. هنا هذا برضو جاب ثاني مرة قطن.